السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم راح نحكي على موضوع جد مهم، وهو أسباب عدم تغريد الطائر، وهي كالتالي. أنني لخصتها في نقاط. واحد: خوف الطائر، وهو أن يكون صيد جديد أو حتى معتاد على حياة القفص، ويكون في مكان يشعر فيه بالخطر الدائم، فهنا يجب تغيير مكان الطائر. اثنين: الحالة النفسية للطائر، بسبب حبس الطائر الذي هو معتاد على حياة الحرية تجده يعاني من القلق والتوتر، لذا يجب إخراج الطائر للطبيعة والأماكن العمومية، لأن الحسون يحب الصخب. ثلاثة: وهي عملية تبديل الريش لم تكن جيدة، ولم تتم بنجاح بسبب إهمال المربي لطائره، سواء من عدم الاستحمام بشكل يومي أو عدم التشميس. 4: الطائر يعاني من أمراض، وهنا ليس بالضرورة أن يكون الطائر منتفخ أو خامل، لذا يجب معرفة طائرك جيدا وملاحظته ملاحظة مستمرة. 5: التغذية الغير مناسبة، واكتفاء بنوع واحد من البذور، أو عدم إدخال الخضر والفواكه ضمن نمط التغذية لدى الطائر. 6: عدم احترام مواقيت النوم، وإجبار الطائر على السهر حتى ساعات متأخرة. 7: أن يكون الطائر يعاني من الفاش، وهو عدة أنواع تكلمنا عنها في فيديوهات سابقة، يمكنك العودة لها لاحقا. 8: سقوط القفص، مما يسبب له صدمة تجعله لا يغرد لفترة قد تكون قصيرة وقد تكون طويلة جدا على حسب كل طائر، وهنا يجب تغيير القفص كإجراء أولي، وتقوم بعدة خطوات تكلمنا أيضا عنها في فيديو سابق. 9: تعرض الطائر لهجوم من طرف الجوارح أو القطط، وهنا أكون قد سردت لكم أهم النقاط التي تجعل طائرك لا يغرد. في الأخير أشكركم على حسن إصغائكم، وأدعوكم للاشتراك في قنواتي على منصة التواصل الاجتماعي